ما زلنا معكم من خلال لاشين فيديو ويب بيان سور ديالنا، وين رانا معكم في هذا البث اللي راح يكون خلال هذه الفتره من الندوه الوطنيه الخاصه بالمؤسسه المصغره والمقاولاتيه، وين رانا في اليوم الثاني في الفتره الصباحيه والفتره المسائيه. برنامج جد ثري، اكيد كاين الناس اللي حاضره. Non, c'est bon. Ah, je Je ne peux pas travailler dans ces conditions. je pars. لا لا با سوسي. 10 secondes. 10 secondes. انا كي سمعت ذاك البيب عرفت اللي صارت عفسه. عرفت اللي صارت عفسه. حسيت جاتني هيك شغل لا سونساسيون تاع الاحساس. C'est l'instinct qui te parle, صاحبي. ناس انيمال. طيب. اتونسيون. مرحبا بكم من جديد، انتم اللي تتابعونا فيا نوتر شين ويب بيان سور، وين رانا نتحدثوا على كل ما هو مقاولاتيه، مؤسسات مصغره، وهذا في اطار الندوه الوطنيه الاولى للمؤسسات المصغره والمقاولاتيه. دوزيام جور تيماتيك، كاينين دو تيماتيك اليوم خاصه بالمانجمنت وخاصه ايضا بالتسويق الالكتروني، وهذا اللي يحضروا له طلبه، يحضروا له محترفين ايضا، اصحاب مؤسسات ممكن مصغره ولا مقاولين جدد ولا لي ستارت اب، وكاين الناس اللي عندهم ممكن افكار وحابين انهم يجسدوها، وهذا بمشاركه منهم دي زيكسبير فاعلين في المجال الاقتصادي، وهما راح يمدوا الخبره تاعهم والاكسبيرونس ديالهم يبارطاجيوها مع هاد لي جون. ولي جون حاضرين معنا في هذا البث، وين رانا مع كل من زكريا. صباح الخير زكريا. صباح الخير. واش راك؟ لاباس الله لاباس بخير. كيفاه؟ صافا الحمد لله. بالتحديد زكريا بوزرد، اتيديون هكذا؟ étudiant وي 3e année anglais. تخوازيام اني اونغلي. الله يبارك، لازم لنا تراديكسيون من تحت باش نقدروا نفهموه. وعندنا من قاسمي دلال، اتيديونت ايضا. بونجور، صباح الخير. صباح الخير. من قاسمي دلال étudiante, deuxième année master. La spécialité c'est bon, l'école des hautes études commerciales HEC-AG, et la spécialité distribution et supply chain management, c'est une branche de marketing. يعني ديريكتومون فهمتينا شنو هي، باسكو على بالك راح نسقسوك واش معناتها. راح لي ديريكتومون فهمتينا. هي تخصص في الماركتينغ. فوالا، وين رايحين علاش لا تحضروا محاضره خاصه بهذا الجانب، لكن بالجانب الرقمي بالك. الاقتصاد في التسويق الرقمي. اكيد. بالنسبه لكم كيف سمعتوا بهذا الندوه؟ بون انا بيرسونالمون سمعتها شفتها في فيسبوك، باسكو فيسبوك كان هذيك لوبسيون تاع شغل اللي سيجي لك اشاك فوا دي زيفينمون اللي راهم قدام يخبرك شغل لو موتور دو ريشيرش تاع فيسبوك هذاك شغل يسكاليبر سولون ليستوريك تاعك. سما كيما انا دو مومون كو نجيب نحضر بزاف لهادوما لي زيفينمون اوتوماتيكمون ما سوجيري ما ديريكتومون غيدي لو سيت انترنت. جو مي سوي انسكري في لو سيت انترنت. J'ai répondu, j'ai rempli avec le formulaire ou éventuellement j'ai eu la date, j'ai eu un email, j'ai eu un de email. confirmation. Voilà. وانت اللي قلت لها ولا هي جات وحده؟ Non, هي اللي قالت لي. هي اللي قالت لك. انا سمعنا بهذا ليفينمون، لونتوراج تاعنا كاين دي زورغانيزاتور خدموا هنايا، كاين دي بروفيسور يقرونا qui ont participé à l'événement. قالوا لنا بلي كاين ان ايفينمون على l'entrepreneuriat, la date et tout. Et en plus شفنا في لا تيلي داروا عليه plusieurs fois لا بوبليسيتي، شفنا في ميم سور انترنت. هذه حاجه مليحه انه لافورماسيون تمشي، كيما ايضا الخبره نقدروا نتماشاوها بيناتنا، نقدروا نتبادلوها ايضا اونتر بروفيسيونيل ايتيديون، الناس اللي عندهم دي بروجي بالك، انتم من الناس اللي عندكم افكار بالك، فوز دي ستوديون مي فوز افي دي زيدي حابين تجسدوهم. Oui, عندنا beaucoup d'idées, surtout la génération donc elle est connue. Désolé, elle a beaucoup d'idées. On doit les noter, ouais. Bien sûr, tu les notes. Il n'y a pas de problème. Idée par idée, surtout dans la génération de Québec, parce qu'il y a beaucoup, il y a une masse intellectuelle bzaf. Du coup, la société moderne, elle a besoin des personnes créatives, de l'innovation plutôt. Mais automatiquement, ça dépend des ambitions de chaque individu. Quel est pour lui, il n'a pas vraiment l'esprit d'entrepreneuriat. Pourvu qu'il ait un job stable, voilà, c'est bon. Il se réveille à 6 h du matin, il te relâche à 5 h du matin, dans un job stable, ou quel non, il aime prendre des risques. C'est selon lui, selon l'individu. بالنسبة لك دلال؟ question c'était بالنسبة لك هل عندك أفكار جيتي بها ولا جيتي فقط هنا باش تشوفي الناس اللي عندهم أفكار بالك منهم رايحة تنسبير وتدي من عندهم أفكار أخرى؟ احنا دي زيتيديون عندنا دي زيدي
بصح وجينا تاني باش بوغ شونجي لي زيدي مع لي جون بروموتور باش نشوفوا لي زيدي تاعهم نشوفوا لي زيكزامبل اللي داروا دي بروجي ونجحوا نشوفوا كاع ميم ليتا كيفاش تعاونهم نشوفوا لاكومبانيمون تاعهم نشوفوا وانايا هاد لونتربرونيا هذا موديول لا فورماسيون تاعي عاونتني باش قريته في ليكول اللي نقرا فيها بون سي موديول وطولنا فيه بزاف عندنا بزاف فيه دي كونيسونس دونك كاين عفايس اللي شفتهم هنايا قريتهم ديجا سمعت عليهم اللي هضروا عليهم قريناهم في هذا الموديول وسمعنا عليهم قبل نقعدوا في القرايه بالك ديالك واش راكي تقراي في هذا الموديول تاع المقاولاتيه هل واش قريتي فيه واش شفتي اليوم عند لي بروفيسيونيل سي لا ميم شوز ولا كاين دي تروك كي ديفير بون جو بو ما نقدرش نقول لك باسكو مانيش سور تيران باسكو مازال عندي دي زيدي مانيش سور تيران باش نقدر نقول لك على هي سيرت ماشي كيف كي يكون ان بروجي سور بابي سور تيران ماشي كيف شفنا من الناس ماني نقدر نقول لك على الناس اللي قالوا لي زيكسبيريونس تاعهم بصح انا مانيش سور تيران باش نقدر نقول هذوك لي زوبستاكل اللي تلاقاهم بيتيتر كي نهار نبدا نغياليزي لي بروجي تاعي نقدر نريبوندي عليها بيان مي دابخي ليكسبيريونس تاع الناس قالوا بلي كاين دي زوبستاكل لا بيروقراسي كاين بزاف لو فينانسمون سي ان بروبليم كاين بزاف دي بروبليم منهم بالك قدرتي تعلمي اشياء قدرتي تشوفي باللي هاد المقاولين اللي بداو كوم ستارت اب يعني بداو مؤسسه صغيره او يعني مصغره نقدر نقولوا عليها اليوم ولاو دي جروب اليوم ولاو مؤسسه كبيره من بالك الاخطاء تاعهم انت ان شاء الله نهار تبداي لونتربريز ديالك ما راحش تطيحي فيها ولا تحاول انك ما تطيحيش فيها وي شفنا كاين دي زيكزامبل اللي نجحوا في البروجي تاعهم وكاين دي زيكزامبل اللي ما قدم فشلوا مازال ما لحقوش اللي تاعهم ماشي فشلوا باسكو مازالهم مكملين مازال ما بيساوش نون با بيسي لي برا دونك احنا دينا ليسبوار من عند لي دو ماشي غير ميم الناس هذوك اللي ما نجحوش مازال ما كملوش فيها مازال عندهم ليسبوار مازالهم حابين يكملوا ليدي تاعهم دونك دينا من عندهم ليسبوار ودينا من عندهم كيفاش حبوا يلحقوا الوسمو تاعهم لا فولونتي تاعهم وان شاء الله انت ثاني تلحقي الدلال كما زكريا ايضا ان شاء الله تلحق على لا وجسد الفكره ديالك. بالنسبه لك زكريا راك شاب طالب جامعي مشارك في هذه الندوه الوطنيه الاولى للمقاولاتيه والمؤسسه المصغره، حاجه اللي ماركاتك فريمون في هذا ليفينمون؟ حاجه اللي ماركاتني فريمون في هذا ليفينمون سي لا ناتور دي بارتيسيبون وقال لي حطوا قال لي داروا دي كونفيرونس. Ce qui m'intéresse beaucoup plus c'est le networking que j'ai fait من البارح. J'ai fait plein de connaissances, j'ai changé d'expérience وكما قلت نتايا من قبيلات c'était un point اللي حبيت نهضر فيه تاع apprendre des erreurs des autres. Donc أنا personnellement دائما ce que je cherche c'est دائما les entreprises qui ont échoué parce que كما قال monsieur le maire البارح c'est هما اللي ils ont plus d'expérience. Du moment qu'ils ont échoué, laisse-moi te faire. Bon, la philosophie asiatique, quand on échoue, c'est parce qu'on n'a pas fait assez d'efforts. Par contre, la philosophie américaine, ils disent que c'est pas l'effort qui manque, mais c'est la stratégie. Du coup, il faut combiner entre les deux. Bon, si on parle de les trucs qui m'ont vraiment marqué, c'est l'organisation même de l'événement Hada Muqawil. C'est les ambitions اللي انا نشوفوا فيهم هنا تاع كاع لي جون تاع كاع الاخرين اللي جاوا الاودينس اللي جاوا كاع لي بارتيسيبون c'est extraordinaire. Je voudrais inchallah n'importe quel événement qui m'a يكون similaire ou le prochain événement تاع العام الجاي ان شاء الله ثاني جو سخي لا. وكي نقولوا اكستراوردينير نقولوا لا بارتيسيباسيون تاع لي جون كيما نتوما اللي سي اون بارتيسيباسيون اكستراوردينير في هذا ليفينمون اللي راهو ليكم انتم الشباب اللي راهو يتابعنا ايضا فيا لاشين ويب اللي راهم يشوفوا فيها هاد لي جون اللي ممكن هذه المره ما سمحت لكم الفرصه انكم تكونوا معنا لكن المره الجايه سجلوا فقط ديروا كما زكي فيسبوك تبعوا لاباج هكذا باش يحكوا كل ما هو جديد الخاص بهذا الندوه الوطنيه للمقاولاتيه والمؤسسه المصغره اللي راهي في الطبعه ديالها الاولى. يعطيكم الصحه كنتوا معنا. يعطيك الصحه ميرسي بوكو سايت ان بليزير. يعطيكم الصحه. دلال شكرا لك.
هذا اللي كنت تحش معنا. يعطيكم الصحه اللي كنتوا معنا. ميرسي بوكو، يعطيكم الصحه. انتم ايضا اللي كنتوا تابعونا، انتم ايضا لكم في دار لنا الندوه الوطنيه الاولى، اقول في طبعتها الاولى الخاصه بالمقاولاتيه والمؤسسه المصغره. هي ديما لكم انتم لي جون، لنا حنايا لي جون، حنا اللي ديما لازم نثقوا في نفسنا. الفكره تاعك تقدر تكون مشروع.